السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى تكونوا على خير. اليوم بغيت ندير واحد الوصفه، قلت علاش لي ما نصورهاش ونشاركها مع البنات. هي زوينه بزاف بزاف. هذه للناس اللي كتشدهم الكحه وكتشدهم قاصحه بزاف. هذه زوينه بزاف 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 للكحه، بالاخص اللي كتشد فيه واحد المده اللي هي كثيره. هذه زوينه، الا درتيها تقريبا تشرب منها 2 المرات ولا 3. الحمد لله كتتعافى وسهله وطبيعيه، ما فيهاش بزاف. هذا فيها غير كندير فيها 3 معالق او 2 معالق كبار ديال الخزامه، كيتغسلوا كيداروا في الصفايه بحال هكا، ودريسات ديال الثومه. درت 3 دريسات غير هكا، وركت عليهم بالموس، غير وركت عليهم باش ما قطعتهمش. وعندي واحد العشق صغير ديال سكنجبير بودر، وعندي كاس الزيت البلديه، وعندي تقريبا كاس لارو ديال الماء. هنايا كنشد اناء كاسرونه، كنديروها على العافيه بحال هكا، وكندير فيها كندير هاد المواد باش يطبخوا. كندير الماء، وكندير الزيت، وكندير الخزامه، وكندير سكنجبير بودر، وكندير هاد الدريسات نتاع الثومه صافي. وكنحرك كلشي، وكنخليهم على عافيه مهيله يطبخوا، يبقاو يطيبوا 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 حتى يتبخر الماء كامل اللي درنا. ديك كاس لاروب ديال الماء يتبخر حتى كتبان لك غير الزيت واقفه، هي وهذيك الخزامه هما اللي تيبانوا لك. الثومه يعني واقفه، الزيت ما بقاش الماء. هي اللي كتخليها واحد ساعتين هكاك ولا 3 سوايع مرقده، من بعد كتصفيها وديريها فشي قريعه بحال هذوك اللي تنخوي منهم السيرو ولا ديك اللي ما تيدخلوش الضو. كتديريها تما. ملي كتقبل النعاس كتشربي معلقه النهار الاول، والنهار الثاني النهار الثالث يجيب الله الشفاء باذن الله. قبل ما نعسو ما نبقاوش نشربوا لا ما لا والو، حتى نبغيو نعسو وكناخذوا معلقه صغيره ديال الزيت. الله يجيب الشفاء للجميع. خليت لكم الراحه.